وصل صوتك. مهدي، عسلامة. سلامة. شنو أحوالك؟ لاباس. مهدي بن عمار، 11 سنة. اليوم The Voice Kids تو معك. شنو أحوالك مهدوش؟ لاباس الحمد لله. قالوا لي يغني. قالوا لي راهو صوته حاجة هايلة برشا. سمعتها قبل انه صوتك حاجة هايلة برشا. كيفاش عرفت انه صوتك تحفون؟ قبل كنت نغني ملي صغير. اي ليه تو كبرت برشا كي بالحق، اي. كي وليت في المكتب اكتشفت انه عندي صوت. قادر انه نحفظ غنايات. وليت نحفظ غنايات. شنو هما الغنايات اللي تحفظ فيهم؟ نتاع صليحة. صليحة. اي. كيما برشا غنايات حافظهم. ترى اش تحب تسمعني اليوم؟ راقي غزالي. هيا هي طيب. راقي الحياة يذبل الروح ويا عين بالدمع نوحي نوحي، ويا عين بالدمع نوحي، نبكي والقلب مجروح ومن يوم فارقت روحي، فرق غزالي تلعينتين حملنا فرق غزالي، والعينتين حملنا فرق غزالي، حتى.